اخوان، في هذا ال reel هذا غادي نوريكم اربعة ديال الاسرار la Porsche DS 800 X Rallye. اول حاجة غادي نوريكم هي كيفاش نديزاكتيفيو ال traction control. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش كيفاش يديزاكتيفيوه. ثاني حاجة هي كيفاش نلغيو ABS اللور قدام، وكيفاش نلغيو غير ديال اللور اذا بغينا نلغيو غير اللور ونخليو ديال القدام. والحاجة الثالثة هي مانكيطات اليدين كيسخنوا ولكن بالمستويات. كاين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هادشي هذا وكيعانيوا من السخانه ديال اليدين، فكيضطروا انهم يطفيوهم. والحاجة الرابعة هي كذلك coussin، فحتى هو مستويات. هادشي هذا كامل غادي نوريه لكم في reel واحد. هيا بينا. المهم نبداو. اذا كان اول مرة غادي يطلع لك هذا الفيديو هذا، فانا احمد اللي عندي قناة ديالي على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هي ريفر رايدر number 1، كنقدم بزاف ديال المعلومات على السيارات والدراجات ولا بزاف ديال الحاجات اللي يقدروا يفيدوك في الحياة ديالك. واذا كنتي باقي ما تابونيتيش، دخل تابونا لانني غادي نفيدك بزاف. هيا بينا. بالنسبة لل traction control، الشرط الاساسي خصك توقف، ضروري توقف باش يديزاكتيفا. امين كي ديزاكتيفا كنبقاو ساكن لهاد العلامة هادي. هو هنايا ما بقاش كيسني، رجع معوض. اذا بغينا ناكتيفيو عاوتاني كنبقاو ساكن في هاد العلامة هادي. ها هو تلغى، ها هو رجع كيسني. ثاني حاجة هو ABS. ABS غنبقاو ساكن في هاد العلامة هادي، ولكن هنايا غادي يلغيهم لنا بجوج. شوف، غنبقاو ساكن تاكيه مطوله، ها هو لغاهم لنا بجوج. ولكن اذا بغينا نلغيو غير اللوري عاوتاني، بقاو ساكن تاكيه مطوره على الزر، غادي يلغينا غير اللوري. ها انتم شوفوا، بقاو ساكن تاكيه مطوله، ها هو لغانا غير اللوري. دابا باقينا مانكيطات اليدين. مانكيطات اليدين، ها الزر ديالهم كنتكيو فيه، كيطلع لنا هنايا ثلاثة ديال المستويات كما كتشوفوا معايا. وغادي نزيدو نتكيو، غادي تهود الحراره، وغادي نزيدو نتكيو، غترجع الحرارة غير واحد، وغادي نعاودو نتكيو، غادي تلغى. وكذلك نفس الشيء مع ال coussin، ها الزر ديالو قدامه، غادي نتكيو، عطينا ثلاثة ديال الشراطي، يعني الحرارة قصوى. غادي نعاودو نتكي جوج شراطي، نعاودو نتكي واحد شرطه، ونعاودو نتكي، وها هو تلغى. كيف العادة ديما الاستفاده. اذا كتعرف شي واحد عنده فوش هو وكيعاني من هذه المشاكل، بارطاجي معاه الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تشاو.